السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس وبصحه جيدة. اليوم جيت نطلع عليكم فيديو جديد، يعني بعد غيبه كبيرة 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 بزاف. والله العظيم غير انا توحشتكم، يعني كاين بزاف بزاف اللي سقساو عليا، بعثوا لي، حتى اللي كاين اللي اتصلوا بيا بالهاتف قالوا لي واش بيكي ما راكيش تباني. انا والله غير سمحوا لي، كانت يعني جازت عليا ظروف صعيبة شوية. هذا وين بدينا يعني نسقموا رواحنا، نعدلوا في رواحنا، كل انسان هكذاك ومازال، يعني ما نقول اني نقولوا برك، يعني الحمد لله على كل حال. بصح والله غير الحمد لله، كتر خيركم بزاف بزاف اللي سقسيتوا عليا، ونقول لكم يعني بارك الله فيكم. واليوم حبيت نطلع عليكم يعني بحاجة خفيفة. هنا رانا في شعبان، يعني شهر شعبان اللي راهم يصوموا يعني صيامهم في الجنة ان شاء الله. ان شاء الله ربي يتقبل منا كامل. راح ندخلوا يعني الشهر الفضيل هو شهر رمضان، يعني هذاك الشهر العزيز عزيز علينا بزاف، ضيف وكأنه يجي ضيف اللي يجي عندك ويروح، حتى يعني بالصماطه يخليها موراهم، يعني موراه عفوا. هنايا كنت صايمه، يعني انا والعائلة تاعي صمنا يوم من ايام هذا شعبان. ما درت حتى حاجة، درت غير حاجة خفيفة، درت ما حبيتش ندير شربه، درت العدس الاحمر، يعني عدس الاحمر منه، يعني درتو soupe منه، يعني فيه الفيتامينات ومليح ومغذي، مغذي يعني ومليح للاطفال بزاف بزاف. المهم انا بديت هنا درت يعني راح نديرو غير بالبصل والبطاطا، ما كانش عندي يعني morceau دجاج ولا، بصح عادي ولا غير جبنين، درتو غير بقطعه تاع جامبو. هنا حكمت كما راكم تشوفوا، جبت la cocotte تاعي نقطع في كل حاجة، نقطع فيها عشوائية parce que راني رايحة يعني كلش نرحيه ونميكسي. انا نحب هكذا نخدم الميكسي، كاين زعما لو كان surtout كي يكون هكذا فيه الخضرة، نحب الميكسيه. لو كان زعما قطعت الخضرة صغيرة ولا هذيك الحبة تاع الزروديه سكرفشتها، ممكن نخليه يعني هو شتو اصلا طياب العدس الاحمر ما فيهش روح، غير تحطوه يطيب ويطلق روحه. بصح انا كي درت له يعني الخضر وسيتو، يعني خليته ميكسيتو، وزدت هذيك البطاطا زيادة. كنت حابة نطيب البوراك، يعني عندي زوج تاعي عنده البوراك تاعو المفضل هو بالبطاطا والفرماج والمعدنوس، هذا واش يحب يدير له، ويحب هذاك فيه الزيتون dénoyauté، بصح هذاك الصغير هذاك المقطع صغير بزاف ما كانش عندي هذاك الزيتون. يعني الجود من الموجود واش كاين في الدار، هذا هو واش راني نقول لكم. راني نقطع في البطاطا صغيرة باش تطيب بالخف، هكذا باش ندير بها هذاك البوراك اللي هدرت لكم عليه. ونكمل كامل يعني شغلي، نغسل مواعني، يعني كل حاجة نخدمها en même temps، ما نخليش يعني حتى حاجة فوق ال potager، parce que انا من طبعي يعني ما نحبش بزاف الخرده وال potager يكون معمر. نقي الخضرة تاعي في ال sachet ثم يعني نرميها، ما نحبش بزاف هذيك يعني الخرده فوق ال potager. المهم هنا راني حطيتها باش يعني نقليها très très bien. هنا حطيت فلفل كحل، كركم، طوماطيش تاع la boîte، فلفل عكري والملح طبعا، ودرت يعني الدبشه ثاني معاها. خليتهم يتقلاو مليح، تعرفوا كل واحد والطريقة تاعو كيفاش يدير العدس هذا. المهم هو يجي بكل الاحوال يجي بنين، يعني soit ديروه كيما ديروه يجي بنين. كيما تقولها وحده يعني حبيبتي هكذا تقول لك انا نديرو غير بالملح وفلفل الكحل ويجيني بنين، ولا غير عندها الحق يعني صح. هاكم شتوني درت له غير قطعه تاع جومبو، ولا غير جا غير يشهي وهايل يعني، وصمنا وفطرنا به والحمد لله. ان شاء الله ربي كما قلت لكم يتقبل كامل من اللي راهم يصوموا، كل واحد واش كاينه حاجة في قلبه يعني يحققها له. يعني انا نعرفوا كل واحد واش كاين في القلب تاعو. ان شاء الله يدخل لنا رمضان كما يقول لك، يلقانا رمضان هذا، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، يعني امين يا رب العالمين. هذاك العدس راكم شتوني بعد ما نقيته، لازم تنقوه parce que peut-être يكون فيه الحجار، يكون فيه التخش. ومن بعد حكمنا نغسلوه plusieurs fois، واحد 3 fois حتى 4 fois، وانا نديرو في الماء ونصفيه، نديرو في الماء ونصفيه حتى وين يولي bien هذاك الماء تاعو صافي. نحطو يزيد يتقلى كامل مع هذيك الخضر. ومن بعد نروح نمرق بالماء، يعني يكون الماء مغلي، انا ندير الماء نسبقو. كيما راكم تشوفوا، يعني نغطيه مليح parce que دوكا بالكم باللي يتنفخ ويتشرب، يتسمى باش تبقى فيه المرقه ويبقى باين. ونخليه نغطي عليه ونخليه يطيب في غرضه حتى وين يطيب كامل هذيك الخضر. هنايا شوفوا رحت جبت هذيك البطاطا اللي راهي طابت، لازم يعني على السخون واحد يبدا يعمس فيها، كل واحد باش يستعملها. انا غير بالفرشيطه parce que درت une petite quantité، يعني ماشي la quantité ماشي كبيرة، alors غير بالفرشيطه برك، يعني كيما يقولوا غير الفرشيطه elle fait l'affaire. حكم درت معاها هذا ال fromage portion، كل واحد ومقدوره. اللي حاب يدير الشيف كاين هذاك ال fromage chef ثاني اللي très bon، بعدا اللي فيه نحبو بزاف انا، هذاك اللي فيه الثوم فيه التوابل يعجبني. يعني انا واش كان عندي درت في الدار، قلت لكم باللي والله غير كنت خدامه وصايمين، alors كي روحت جيت يعني ثمثم هذا الفطور راكم تشوفوا فيه، يعني وجد يعني 5 5 وفطرنا والحمد لله. درت له فلفل الكحل باش يجي شوية بنين، تعرفوا فلفل الكحل يجي هايل يتماريه بزاف مع البطاطا. ودوك نزيد له غير المعدنوس ونخليه يبرد شوية، ما نديرهاش sur place يعني في الورق تاع الديول على خاطر يتقطعوا، نخليها يعني شوية شوية تبرد ومن بعد نحكم نخدمهم في غرضي. وهنا كيف كيف كان عندي viande hachée، ما حبيتش نخلطو مع البطاطا، قلت لكم باللي يعني الزوج تاعي ما يحبش البوراك يعني باللحم المفروم، وانا ولا غنحبو يعني باللحم المفروم، بصح الله غالب ما حبيتش نكثر بزاف على خاطر لو كان زدت درت بوراك واحد اخر باللحم راني راح نستغرق بزاف بزاف الوقت، وانا كنت يعني ماذا بيا قبل ما ياذن المغرب تكون الطابله يعني واجدة. هنا درت له غير ملح وفلفل كحل، ودرت هذاك يعني les épices تاع اللحم، يعني هادو التوابل يعني جابوهم لي من مغنيه، شريناهم، كاين واحد يجيبهم لنا. شوفوا يعني من اروع ما يكون، عندي تاع الشاورما، تاع الدجاج، تاع اللحم، الكمون، هذو كامل يعني توابل تاع مغنيه. اول مرة نجربهم والله العظيم غير بنه لا توصف. هنا حكمت درتهم كامل هكذا قرصات صغار على خاطر راح نشويهم وبعد نحطهم كل واحد وحده، ما حبيت نطيب بهم ni العدس لا والو، قلت ولا غنحطهم هكذا يعني باش ياكلوهم ذراري. وقلت لكم وهذوك les épices ولا غير هايلين. شوفوا يعني انا جربت كاين les épices يتباعوا عندنا في البلاد تاعنا ثاني ملاح كيما الكزبر نجيبهم، بصح انا واش لاحظت انهم هاد les épices تاع مغنيه فيهم كيما قلت لكم تاع اللحم، تاع الشاورما، تاع الدجاج، يعني جاب الله يبارك يعني والله غير روعه. شريت عليه يعني وملح. هنايا بديت كامل ندير فيه هذوك الورقات تاع الديول تاوعي، نحط فيها هذيك البطاطا بعد ما بردت، نوجد البوراك تاعي. هنايا كانوا ولادي déjà راهم يدوروا في الكوزينة parce que جاعوا، surtout الطفل كان ماذا بيه قال لي ماما نفطر باش يروح للجامع، يعني هو يروح للجامع يحفظ القرآن، عنده القرآن ويصلي ويعاود يولي. كان شوية قلت له ان شاء الله يعني نلحق نطيب له يعني كان ياكل هذيك يعني اللقمة في فمه ويروح يصلي. والحمد لله يعني لحقت، يعني كما يقولوا ولا غير ربي يطيح البركة في الوقت مهما يكن. ماشي كما كان واحد الوقت المغرب يأذن على 5:30 كنا والله ما نلحقوا، دركا ça va وطلع المغرب يعني الحمد لله مدلنا شوية وقت. انا بديت نشوي كامل في هذوك. شوفوا انا عندي هذه المقلاة يعني روعه تيفال ما تلصق ما والو، انا ندهنها غير بال pinceau والزيت، ما نقليهمش، دهنتها برك مجرد يعني ما فوتت عليها غير هكذا وحطيتهم يتشواو بغرضهم. ومن بعد ولا la soupe راكم شفتوها باللي كانت واجدة. شوفوا هنايا الاطباق تاعي كامل بعد ما وجدت الحمد لله، ربي ان شاء الله يدومها نعمه علينا ونعمه على الجميع. واش نقول لكم، يعني كان الافراد العائلة تاعي كانوا فرحانين، كلينا الحمد لله. هذيك la sauce الحمراء هذاك درت لها هنا الدبشه والنعناع المرحي، يعني اليابس عفوا، درت لها النعناع اليابس حطيت يعني وفطرناهم. واللحم هذاك كما قلت لكم طيبته، البورك كيف كيف طاب، يعني كل حاجة كانت في وقتها. انا ماذا بيا ان شاء الله نزيد ندير معكم باذن الله فيديو قبل ما يدخل علينا رمضان. يعني كاش ما ندير مشتريات، كاش ما نشري رمضان نوجد، ولا نوعد يعني مشتركاتي نقول لهم باللي والله العظيم غير نشاركهم معايا كامل واش راني راح ندير. ونقول لكم شكرا شكرا بزاف بزاف يعني على التعليقات الرائعة اللي راكم تخلوها لي، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. ونقول لكم ما تنساوش j'aime والاشتراك في القناة، والى اللقاء.